لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. وفاة شقيق الملحن أمجد العطافي. أعلن الملحن أمجد العطافي وفاة شقيقه اللواء علاء العطافي مساء أمس الثلاثاء، موضحا أن صلاة الجنازة تقام اليوم الأربعاء عقب صلاة الظهر في مسجد الفاروق بالمعادي. الملحن أمجد العطافي كشف خبر الوفاة عبر صفحته على موقع فيسبوك وكتب: إنا لله وإنا إليه راجعون. أخي الحبيب اللواء علاء العطافي في ذمة الله. صلاة الجنازة بمسجد الفاروق بميدان الفاروق المعادي بجوار الكورنيش عقب صلاة الظهر، والدفن بمقابر العائلة مقابر 6 أكتوبر طريق الواحات. رحم الله أخي وأسكنه منازل المقربين دون سابقة حساب. لا أراكم الله مكروها في من تحبون. إنا لله وإنا إليه راجعون. الملحن أمجد العطافي غنى من ألحانه نغبة من نجوم الأغنية، منهم صابر الرباعي وراغب علامة ولطيفة وفضل شاكر وإيهاب توفيق. ولحن العطافي ما يزيد عن 32 أغنية للمطرب جورج وسوف، منها الحب الكبير، صابر وراضي، ومشينا يا حبيبي، وأنا آسف، ولكل العشاء، وعشاء آخر زمن، وخدني الحنين. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.